La salade اللي غتحمر لكم وجهكم، الا جاو عندكم الضياف تحطوها براسكم مرفوع وتوجدوها غير لداركم ووليداتكم، راها كتجي خطيرة. مكونات اللي بسيطة وسهلة، واهم من ذلك انها اقتصادية. المكونات عندكم في البيت، نوضوا وجدوها بالعكس وبلا تماره. قبل من ذلك الا كنتي اول مرة كتشوفي القناة ديالي ما تنسيش تضغطي على زر like، تبارطاجي الفيديو مع احبابك وصحابك باش تعملوا الفائدة، وتابوناي وكل لي كيجاتك وصفات اليوم. ومرحبا بكم الا كنتوا اول مرة كتصادفوا مع الفيديوهات ديالي. يلا نمشيو نوجدوا هاد الوصفة هذه اللي سهلة وبسيطة وغير في الكوكوطه، كنديرهم كاملين في مرة واحدة، كيوجدوا ساهلين في دقيق زعما في وقت اللي وجيز وقصير. غادي ناخذوا الروز تقريبا كاس الا ربع كاس ما عامرش، والكميه اختيارية تقدري تضوبلي المكونات. وكنغسلهم مزيان. انا هنا غسلت الروز جوج ديال المرات بالماء عادي اللي في الصنبور. وبالنسبة لنوعيه الروز هنايا خديت الروز اللي كيجي في les salades، راكم عارفين ماشي داك الروز الروز الصغيور. هاد الروز كيسميوه مشيتو خديتو من عند العطار كيقول لي الروز الكندي، انا هكا كنعرف سميتو. المهم كنغسلوه مزيان وكنضيفو عليه ملي كنسقطروه من الماء كنديروا ليه شوية ديال الزيت تقريبا معلقه، كنديروا ليه كاس ديال الماء اللي عادي حتى هو من الصنبور. من بعد ما وجدناه هذا هو الروز صافي، غادي نديروه في الكوكوطه بزلافتو. هنايا غادي نمشيو ناخذوا الخضر. هنا انا شنو خديت؟ خديت ال courgette اللي غسلتها حتى هي وقطعتها. هنا جوج ديال الكورجيطات يعني القرعة الخضراء، قطعتها وحطيتها حتى هي في الكوكوطه. هنايا غادي ناخذوا المكون الثاني ولا الخضرة الثانية اللي هي الجزر، حتى هو قطعته وغسلته بنفس الطريقة. هنا الخضرة تقدروا تزيدوا شي حاجة الا بغيتوها من عندكم، ولكن هادو اللي كنعتمد انا. غادي نخديت هنايا تقريبا جوج ديال البطاطات، تقريبا جوج ديال البطاطات حتى هما نقيتهم وقطعتهم. هنا غادي ناخذ الفاصوليا الخضراء، اللوبيا الخضراء، خذوا الكمية اللي عندكم موجودة صافي. وغادي نضيف عليهم نص كاس ديال الماء، ما تزيدوش اكثر من هاد الشيء هذا، نص كاس. هنايا غادي نملح مزيان، نضيف معلقه ديال الملح. ولا كنتي ما كتبغيش الملح ضيفي حتى في الروز، ما كتبغيش الملح ما ديري غير شوية صافي. هنا غادي نسد عليه الكوكوط ونخليه على نار اللي هادئة لمدة نص ساعة. شوفوا ليا الخضرة كيفاش طابت، كتجي بهاد الطريقة هادي بحال مبخره. المهم الروز حتى هو طاب وهذيك الكمية ديال الماء كفاتو صافي. دابا من بعد ما وجدوا عندنا المكونات غندوزو للمرحلة الثانية. المرحلة الثانية شنو هي؟ هي اننا نصوطيو هاد الخضيره هادي وصافي. كنخرجوها وكناخذوها، كنعزلوا الروز بوحدو، لان الروز غادي نشدو غنتبلو غنديرو فيه الابزار وغنديرو فيه ال maïs يعني الذرة معلبه، وغنضيف الذرة معلبه. الا ما كانتش عندك تقدري ديري الجلبانه، تسلقيها وتضيفي عليه التونه يعني الطون، وغنضيفو المايونيز هنايا، ضفت تقريبا معلقه ونص صافي. خلطت هادشي هذا، خلطته مزيان. ولا لاحظتوا انني ما درتش الملحة لانني ضفتها قبل صافي. غادي نخلط هادشي هذا مزيان مع بعضياتو حتى كنحس التوابل دخلوا هادشي هذا انسجم. كناخذوا نفس الزلافه هنايا للتزيين، كنديروا هاد المكونات هادو يعني كاملين ديال الروز في الزلافه، وكنحاولوا نضغطوا عليهم باش يتشكلوا لينا على شكل زلافه يعني على شكل دائري. كنكملوا بنفس الطريقة. وقولوا لي كي كيجيوكم هاد الوصفات هادو، واش بغيو نحط لكم بزاف الوصفات اللي كيكونوا صحيين وديال العراضات وشنو تبغيو. المهم قولوا لي اقتراحاتكم، راه كنقرا جميع التعليقات وكنجاوب عليهم. هنايا غادي ناخذ الخضرة غندوزو ليها حتى هي غنتبلوها، غندير فيها البزار قزبر المعدنوس، وغنضيفو زيت الزيتون، ونخلط هادشي مع بعضياتو مزيان. وكيف كتشوفوا انا الزيت ضفت جوج معالق ونص هنايا حتى كيتبل هادشي، وكنضيف نفس التوابل على الخضرة كاملة يعني حتى نكملهم كاملين نفس الطريقة صافي كيف كتشوفوا. وكنخلط ديما باش داكشي يدخل في بعضياتو، يعني ماشي غير جزء من البطاطا ياخذ جزء، لا ديما خلطي حتى داكشي كيدخل التوابل يدخلوا في بعضياتهم. كيف قلت لكم غنديروا نفس الطريقة الخضر كاملين. انا درتها courgette، غتبقى لينا اللوبيا الخضراء حتى هي غنديروا ليها نفس الطريقة. تقدروا تضيفوا الا كنتو عزيز عليكم الزعتر حتى هو تضيفوه، كيعطي واحد البنه زوينة. انا هنا ما درتوش، بلا به كيجي مزيان، واخا انا من عشاق الزعتر ولكن هنا ما بغيتش نضيفه صافي حيت ما غاديش نطبخهم. هنايا غادي نضيف الخص بهذه الطريقة هذه، وخديت واحد الطبسيل اللي هو مربع كيجي في العراضات. هنايا كناخذو كنديرو هذه هي طريقه الزينة غنعتمد انا، غندير الجزر كل واحد في قنيت باش يجي منوعة حتى للشوفه. نتمنى انكم تعتمدوا نفس طريقه التزيين، رغم انكم راك عارفين راه تحت شعار التزيين اختياري هو الشعار ديال القناة ديالي، ولكن نتوما تقدروا ديروا هاد التزيين هذا، راه صدقوني كيجي هماوي وراه غيبان لكم كيجي تحمير الوجه الا جاو عندك الضياف. راه ما كاينش اللي كال هاد la salade هادي وما عجباتوش، صدقوني على الضمانة ديالي. وهنا اللي غيدخل التزيين الاختياري ديالكم، انني هنا ضفت البيض المسلوق. نتوما تقدروا ما ديروهش، تقدروا تضيفوا قطع ديال l'avocat ولا تقدروا تزينوا بشي حاجة اخرى الا بغيتو. هنايا بدعوا وصوروا ليا الا كنتو وجدتوها، قولوها ليا في الكومونتيرات. ايوا هنايا نتمنى اننا نتلاقاو في فيديو جديد باذن الله. راه ان شاء الله غادي نتلاقاو، ولكن بغيت نتلاقاو بوصفه من اختياركم. قولوا لي شنو تبغيو نوجد لكم ونحط لكم في هذا الشهر هذا الكريم، شنو الوصفات اللي تبغيو مازال نحط لكم ان شاء الله. انا تحت الطلب ديالكم ديما بغيت نوجد لكم نحط لكم وصفات رائعين، راه موجده بزاف الوصفات وغادي نحطهم ان شاء الله. كونوا في الموعد، ما تنساوش تضغطوا على زر like، بارطاجيو الفيديو مع حبابكم وصحابكم. نتلاقاو في فيديو جديد، والسلام عليكم.